السلام عليكم، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة. هنعمل فيها باترون سهل وبسيط. إن شاء الله مش هياخد معانا وقت. عمل البندانة اللي موجودة في الصورة، ومعانا عينة. البندانة بيكون ليها أشكال كتير. جبنا لحضراتكم النهاردة شكل من أشكال المنتشر، يعني اليومين دولت في المحلات. ليها زي ما حضراتكم شايفين كده، يعني كبسولتين. بتعمل كباسين مريحة بالنسبة في التلبيس، وبالنسبة للون أو الخامة. في بتتقص على خامة تايجر. في خامات زي الفيزون، التايجر منتشرة، وممكن تتعمل على خامة بيور. في كذا خامة شعيرات تكون مطبوعة بأشكال مختلفة. المهم ان احنا هنبدأ نعمل باترونها حاليا اهوت بطريقة، خطوات بسيطة. هننفذ الباترون ان شاء الله. اول حاجة بسم الله ونصلي على رسول الله. تنيت فرخ الورق، واول حاجة عملت خط مستقيم، وبقيس الطول من بداية البندانة للنهاية. طولها 56 سنتي. بعمل كده خط مستقيم. عندي الوسع من تحت اهوت. الوسع اعلى حاجة عندي 24. عفوا. قفلت المستطيل. بعد كده بالنسبة للفتحة اللي فوق اهوت 27 سنتي، وعملت نقطة. وبقيس طول القصة. في قصة اهوت، القصة الدبل موجودة. في عندي ارتفاع الدوران بعد ال7 سنتي، وبعمل بالكيرف ارتفاع للدوران بالشكل دوت. بالنسبة للقصة اللي موجودة فوق، عرضها 9 سنتي، ومن تحت 46. وهنا بتبقى الحاجات، يعني خطوات الفنيات اللي أنا بحب إن أنا أعرف حضراتكم بيها. اهوت كده انت خدت خط مستقيم. المسافة دي عندي 37 سنتي، ووصلت بال9 سنتي. وعلشان أوصل للبطون المظبوط والشكل اللي موجود معايا اهوت، هعمل 9 سنتي من فوق زي ما حضراتكم شايفين. والمسافة دي هتبقى على البطن أو متني زي ما أنا عملت علامة الدايرتين دولت. معنى كده إن ده هيبقى بطن، هيبقى دوبل يعني زي ما بيقولوا. و... وكده يعني شبه انتهينا من الجزء المهم في الباترون. أبدأ أزود الكشاتير. معمول روليه من تحت 2 سنتي ونص، وسنتي كشتورة. هنا أنا محتاج سنتي للكشتورة، وهنا نفس الكلام. هنبدأ خطوة خطوة كده. هنا بقص الصافي. بعد كده هزود سماح الخياطة. ده بالنسبة للجزء اللي تحت. وبالنسبة للجزء اللي فوق اهوت، انا بقص كده الصافي ما عدا الجنب بس هو اللي واخد خياطات او سماح الخياطة. المسافة دي هتختلف
بعد ما تفرغ القصة اهي، دي كده لازم تكون قد الجزء اللي فوق. هنشيل السنتي دوت على النهاية من تحت اهوت بالشكل ده. ده عدد واحد، قطعة بتاخد بندانة بتاخد واحد بس، واتجاه النسيج. محتاج بس ان انا في الجزء ده ان انا ازود السنتي سماح الخياطة، الكشاتير، مسافة الكشاتير، او ممكن تطبع ورقة تانية وتزود المسافة. او زيادة السنتي إيه، سماح الخياطة اهوت. ده كده بالنسبة للجزء الاولاني او الخطوة الاولانية. الجزء اللي فوق انا محتاج ان انا اعمله على المتني او على البطن من فوق اهو، زي العينة اللي موجودة معايا. ممكن اتني ورقة بالشكل اللي موجود دوت. ممكن اتني الورقة مرتين زي ما حضرتك شايفين، بس انا عشان ما تتلخبطوش اهوت ممكن يعني هوريكم طريقة اسهل تطلع القصة اللي فوق ديت. هتعملها مرتين بالشكل دوت. هنا انا مش محتاج خياطات. وبالنسبة للجنبين محتاج السنتي المسافة او سماح الخياطة. كده انا طلعت القصة مظبوطة زي الموجودة في العينة. المسافة يعني دبل اهي متني بالشكل دوت. ده شكل البندانة او طريقة عمل البندانة زي ما حضراتكم شايفين. فاضل معانا خطوة اخيرة، عمل القصة ديت اللي بيتركب فيها الكباسين. دي بتتعمل على مكبس اكيد، يعني حضراتكم عارفين. في بيجيلي منها طريقتين. ممكن تطلعها بالطريقة الأولانية اللي أنا هوريكم طريقة الصحيحة الأول، وبعد كده هوريكم برضو الطريقة اللي موجود منها العينة.
القصة دي بتقص اتنين اهيت بورقة مستطيلة ما فيهاش حاجة، يعني سهلة. عرضها 10 سنتي، طولها 20 سنتي، وعرضها 10 سنتي. ده بالنسبة للطريقة الأولى. وبتركب في القشطورة، وبيتعمل عدد 2 منها. ورقة مستطيلة طولها 20 وعرضها 10 سنتي، هتتقص مرتين. هنا العينة اللي موجودة معايا معمولة، وهي التانية داخلية. عاملينها بشكل جميل. القشطورة عاملينها داخلية. العينة اللي معايا مفيش قص، يعني الورقة دي قطعة واحدة، ومثبتينها سنجر يعني على مكنة السنجر بعد ما قفلوا الجنب. مفيش مشكلة نعملها برضو بنفس الشكل اللي موجود في العينة. يعني لو حبيتوا تعملوا زي العينة اللي موجودة، بس لازم يكون في مراعاة ان المسافات، يعني تقسم الشريط اللي هنعمله ده دلوقتي يكون في النص بالظبط، ويكون تركيب القشطورة في نص في قفلة الجنب بتاع البندانة. هو انا اللي كل اللي اعمله ان انا هعمل إيه، يعني خط الدبل زي ما حضرتك شايفين. العرض 22، والطول بتاعها 42. دي كده هتتقص عدد واحد بس مش 2. لو عايزين تلغوا الورقة الأولانية اللي عملناها، ويعني الورقة الأولانية اللي اتلغيناها ديت هي المنتشرة أكتر. بس العينة اللي معانا زي ما حضرتك شايفين، عشان مبقاش يعني بخلت عليكم بمعلومة، هي معمولة قطعة واحدة. الشريط ومتثبت لطش على في تقفيل الجنب. وبكده يبقى انتهينا من عمل بطرون سهل، عمل البندانة. رب تكونوا استفدتوا معانا، وما تنسوناش باللايك، وياريت تعمل مشاركة علشان غيرك يستفيد. واللي أول مرة يشوفنا في القناة يتفضل يشترك في القناة ويفعل الجرس علشان يصلوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.